السلام عليكم اختي. عليكم السلام خويا. اول حاجة برافو عليكم، برافو على هادشي اللي تقولوا، لحقاش نتوما تقولوا واحد الشهادة اللي شفتوها. اول حاجة حنا درنا هادشي باش الناس يترحموا عليه، باش ملي غيسمعوا واحد الانسان مات ومات موته ديال الغدر، غادي الناس غادي يترحموا عليه، بزاف الناس غادي يبقاو يقولوا الله يرحمه الله يرحمه الله يرحمه. هذه اول حاجة درناها. وثاني حاجة على قبل حتى والديه، باش الا ما كانوش عارفين كيفاش مات الولد ديالهم ولا عائلته ولا الناس اللي كيعرفوه، باش توصل ليهم كيفاش، حيت حنا كنا حاضرين تمايا، بغينا غير باش يعرفوا كيفاش السيد مات وعلاياش. واخا نتوما ساليتو الخدمة ديالكم، مشيتو بغيتو تاكلوا انت بغينا وصاحبتك؟ نتعشاو، اياه. ساليتو خدمتكم كاي الناس، مشيتو بغيتو تاكلوا، دخلتوا الماكدو، شنو وقع من ورا ما دخلتوا الماكدو؟ حنا une fois دخلنا الماكدو كنقلبوا على بلاصة ما كان لا صداع لا والو، ما كانش المشاكل. هادشي تقريبا معاش؟ هادشي تقريبا حنا خرجنا من الخدمة مع 4، قول من الخدمة حتى لتما شي 4:30 كنا تما، حيت الخدمة قريبه للماكدو ديال الدولي. voilà، نتوما خدامين هنا في احدى المستشفيات الخاصة، الله اعلم ما نقولوا السمية ديال المستشفى الخاص، المهم احدى المستشفيات الخاصة اللي كاينه هنا بال quartier ديال عين دياب غاندي وهاد البلايص هادو. واخا. مشينا باش نتعشاو، une fois دخلنا تنقلبوا على بلاصة، لقينا البلاصه، غادي ننزلوا انا والصديقه ديالي باش ندخلوا ناكلوا، تنسمعوا كاين شي نقاش، كاين شي صداع، الناس بزاف ديال الناس كيفكوا. ملي جينا شفت انا الشخص اللي ضربو، هو كان شخص تقريبا قصير شوية ولابس تيشيرت ابيض. لابس تيشيرت ابيض وقصير وعامر شويه، فهمتي، هاز زعما غليظ شويه. الوقفة اللي شفناه وداكشي مشينا قلنا صافي هذا غير نقاش والناس كيفكوا، صافي راه تفكات القضيه، حنا غادي ندخلوا باش نتعشاو ونمشيو نرتاحوا. غزال، اييه. ملي دخلنا صافي، نزلنا من الطوموبيل غادي ندخلوا، الدخلة اللي غندخلوا مع التيغاس ديال الماكدو، كيبان لي انا الدري طايح ناعس، طايح في الارض والدم. قال كنسمع الدراري تيقولوا راه عطاه كروشي، نضان نقاش بيناتهم، عطاه كروشي، طاح بطيحته بغيبته، طاح على راسو وهو يخيب، كان الدم تيخرج ليه من راسو، يعني راسو حل ليه راسو، كان كيدوز ليه الدم. السيد ما كيتحرك ما والو، ولكن كان مازال حي، مازال كيقولوا راه تيتنفس. دخلنا حنا يلا غادي ندخل مع الباب، تنسمع السيد جاي démarra الطوموبيل وجاي مكسيري، هذاك ولد الفشوش. هذاك بعد ما ضربوا بكروشي. بعد ما ضربوا بكروشي مشى للطوموبيل ديالو، حيد ال matricule ديالو، نطر ال matricule لور والقدام ودارهم في ال coffre و démarra. عنده طوموبيل من نوع Q8 كحلة. دابا ضربوا وما بردش ليه القلب ديالو. ما بردش، هو ضربو كان مازال oui نية القتل. هاكا. هو ضربو وكيبان ليه السيد راه طايح مغيب والدم خارج ليه من راسو، مازال بغى يمشي لعندو يضربو. وهذا الشيء باين بان الفرق السن بيناتهم بانهم ماشي صحاب، حيت الدري كيبان باقي دري صغير عنده تقريبا واحد 20 عام، كاين هو والاصدقاء ديالو، والشخص الثاني كيبان عنده واحد تقريبا واحد 35 36 عام. يعني كاين فرق ديال l'âge. كاين فرق ديال l'âge و 100% غادي يكونوا مناقشين على قبل الدريه، غيكون هو هضر على شي لاح شي هضره ولا كان الناس تما كيشوف في ديك فيها. الوقيته، الناس تما في ديك الوقيته شنو قالوا؟ الناس في ديك الوقيته حنا حاولنا نبعدوا، الصراحة حاولنا نبعدوا من الصداع، حيت البلاصة فين كان فيها صداع حنا كاينين من الجهة الاخرى، حنا واخا بلاصينا في نفس زعما ال parking اللي مباركين فيه همايا زعما في الزنقة ديال ال parking. حنا طلعنا من فوق تروتوار ومن فوق الحجر ومشينا من الزنقة الثانية ديال ال parking، حيت ماكدو ديال الدوليس فيه ثلاثة ديال الزنيقات، ثلاثة ديال الباركينغات. حنا فاش نقزنا ومشينا من الجهة الاخرى بغينا نتفاداو الصداع، زعما ما ندوزوش من حدا المضاربة لا يشير بشي حاجه، حيت ما كناش عارفين باللي الدري راه طايح. ولكن فاش وصلنا حدا الباب ديال التيغاس ديال ماكدو، تما كيبان لينا السيد طايح على الارض ناعس والدم تيخرج ليه من راسو، وهو مازال باغي يمشي يضربو والناس كيحبسوه فيه، يعني مازال باقي باغي يمشي يتعدى عليه. صافي الوقيته اللي الحالة ديال هاد السيد هذا كان حاله يعني كان في حاله عادية او لا غادي كيبان انه كان في حاله؟ كيبان انه هو ما كيبانش سكران، ولكن كيبان انه متعاطي المخدرات. حنا اللي كنقولوا والله اللي كيعلم، كان كيبان ليا الشخص يقدر يكون متعاطي شي مخدرات اللي من غير الكحول. فهمتي؟ مخدرات، تقدر تكون مخدرات صلبه. تقدر تكون مخدرات الصلبه، حيت هو كيبان ولد الفشوش. يعني ماشي من النوع ديال اللي كنقولوا كيف كيقولوا قرقوبي ولا هادو شي مخدر اخر من غير داكشي. يقدر يكون كما كيقولوا كوكايين، حيت عينيه كانوا خارجين وكان في واحد الحالة فهمتي، كان عصبي مكشكش كيقولوا. كان مكشكش كيف كيقولوا. صافي الوقيته اللي حنا كنا داخلين الباب ديال ماكدو، تيبان تنسمعوا واحد l'accélérateur ديال الطوموبيل جاي، وهذيك الدورة اللي دار باش يدوز عليه فرانه باش الناس اللي مكشكشين عليه يبعدوا. فرانه واحد ال frein غير شويه، زعما راه انا راه غندوز غير حيدو، فهمتي؟ زعما ماشي فرانه وقاف وتسنى الناس يحيدوا. شنو القلب كاين عند هاد الناس؟ هذا ما فرانه ما والو، فرانه frein خفيف بحال bombe ال frein كيف تيقولوا، bombe ال frein. ومشى داز عليه وجر معاه واحد اللي كان باغي يشدو، تا هو يجرو باغي يحيدو من الطريق. بقى فيه السيد بغى يحيدو من الطريق، صاقهم بجوج. انا شفت هذا المنظر بعيني الليل كامل ما نعستش. شفت هذا المنظر قدام عيني. ما تقدريش تنعسي انك تشوفي شاب مليوح ومن ورا مطار. تعدوا علاش؟ حيت هذاك باه عنده، ولا حيت هو واصل، ولا حيت عنده المعارف. حشومه هادي، راه فين غنوليو؟ الا كان كل واحد تيتناقش نقاش بسيط بحال هذا وينوض ويقتلو ويدوز عليه بحال شي حشره، يا ربي تسمح ليا، حاجة نقولها على انسان وحاجه نقولها على شاب بحال هذاك اللي باقي يلاه في عز شبابه، يلاه باغي تا هو يدير مستقبلو، ولادو تا والديه تا هما يلاه غيبغيو يفرحوا به انه كبير غادي يقوم بهم، غادي يكمل قرايته. الله اعلم شنو كيدير. بان ليا داز فوق منه، انا كيحسب ليا راه غادي يدوز وغادي يخليه موراه، الساعة هو داز وداه معاه، جرو وضرب واحد طرف ثالث، واحد اخر ضربو بالطوموبيل، واحد طلع ليه فوق ال pare-brise وتلاه، وداك مسكين الضحية اللي مات حتى هو جرو وتجر معاه واحد اخر اللي كان باغي يجر الضحية يحيدو، وجهه كله مشى ليه كله دمايات، وضربو داز عليه بالرويضه ديالو على الكتف ديالو. انا ما شفتش كيفاش داز عليه على هذا الطرف الثاني، ولكن انا شفت بعينيا بانه داز من فوق من الضحية اللي توفى، داز فوق منه. اكيد ان هذا الشيء غادي يكون موثق ضروري، لحقاش ماكدو كاينين الكاميرات de surveillance. اكيد هذا الشيء غادي يكون موثق، واكيد اننا ما غاديش يعني ما غاديش تخيل ان هذا المنظر كله يوقع وبسبب شابه ولا بسبب، واخا يكون ما عرفتش شنو السبب ديال هذا الشيء، ما عرفتش شنو يكون السبب ديالو، فما تخيلش لك انه يعني الشاب اللي كنقولوا حنا بعقلو 36 37 ولا 35 سنة ولا حتى 30 سنه، يعني اللي عارف بزاف ديال الامور، واللي غادي يدوز على شاب بدم بارد. هذا الشيء كنستنكروه، وهذا الشيء راه دائما ما كنقولوا ان الوالدين هما اللي كيبقاو. اكيد اننا كلنا ثقة في عناصر الامنيه، عناصر ديال الامن الوطني اللي غادي ياخذوا واحد العمل كبير واللي بداوه من ديك الدقيقة وديك اللحظة ديال اليوم امس. L'ambulance غير طلقوا دابا غيكونوا عيطوا l'ambulance، حيت انا ما كنتش حدا، ما انا ما فهمتي حساسة بزاف، ما كنتش حدا البلاصة اللي كان مضروب فيها، كنت بعيدة شويه. الضربة اللي ضربوا الاولى وطاح على راسو وغيب، هذيك الوقيته غادي يكونوا صحابو عيطوا. عيطوا l'ambulance. وكذلك كاين راه حتى الناس ديال ماكدو راه كيشوفوا الناس ديال ال sécurité. غير الوقت اللي غتجي فيه l'ambulance لقاوه جا وصاقوا، عاد سمعوا الناس اللي كانوا حداه، سمعوا واحد الضربة ديال الراس اللي داز على الرويضه، سمعوا باق راس. ملي مشاو تيطلعوا عليه لقاو الدم خارج ليه من نيفو والدم خارج ليه من ودنيه، والدري كله مدقدق، رجالية مهرسين كله مدقدق. ما عرفناش هادشي وصلنا ليه وحق الله، يعني بالرغم من بزاف ديال الامور اللي الحمد لله كنشوفوها، احنا ولينا تبارك الله مطورين، احنا ولينا تبارك الله يعني كيتضرب بينا المثل بزاف ديال الامور، وللاسف راه بعض المرات كتوقع شي مشكل اللي كيرجعنا للور اللور. اشنو اخويا غادي يخليك اخويا تقتل شاب خونا؟ لحقاش خونا هذاك، واخا ما كنعرفوش واخا حتى شي حاجه، شاب عشريني. بغى يدخل غير بجهة الشرف، من جهة ما بغاش يهضر مع البنت وهو معاه على اساس انه راجل. دابا حنا ماشي على قضية البنت حنا. قناة أخبار المغرب تقربكم من الحدث.